السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. المهم ما تعودتوش تشوفوني في هذا النوع من الفيديوهات، غادي تكون كتجربة ليا. ما عمري ما درتها، ولكن لا عجباتكم غادي نبقى ندير هذا النوع مرة ندير هذا النوع الفيديوهات. كنتمنى تشجعوني وتتابعوني، وما تنساوش ديروا لي لايك البنات، لي لايك باش الفيديو يطلع، وتسجلوا وفعلوا الجرس. وشكرا لكم بزاف لان التشجيعات ديالكم ولا يخلوني نستمر ونزيد القدام. كنتمنى تبقاو تخليو لي تعليقات البنات لتحت، لاني ما كنعرفش انا واش كيعجبكم هاد المحتوى اللي كندير ولا لا، سواء الفلوقات ولا. دابا انا هذه اول تجربه ليا هذا النوع نتاع الترجمه. غادي نشوف الى عجباتكم خليتوا لي كومونتير زوين، فانا غادي نكمل. واذا ما عجباتكمش غادي يكون هذا اخر فيديو. المهم كيبدا الفيلم بان الاصدقاء تاع عمر كيهضروا على البنت اللي مشات عند امها وما قبلاتهاش، فقال لهم هذا داكشي غير في الافلام. صديقهم الكبير قال لهم داكشي غير في الافلام، ان الوليدات كتكون نهايه سعيده، كيلقاو والديهم مشيو معاهم، والبنيته بانت انها كتفكر في الام ديالها. اما هاد الخادمه اللي مع مريم في البيت فطلقت عمر وقالت له غادي نحيدك من هنايا عاجلا آجلا، غادي تمشي انت واختك. اما الاخت ديالها فهي كتفكر في المشكل اللي طاحت فيه، لان قدرة جا عندها. فاختها سولاتها قالت لها مالك ياك لعبه شنو المشكل؟ فقالت لها المشكل انه جا عندي وكيطلب مني فلوس كيهددني. فقالت لها لكن هو شرير فاحنا اكثر منه غادي نتهناو منه. وفي هاد الوقيته اختها وقع لها نزول الهبوط في الضغط وجلسات. وفي هاد اللحظه كيبان كنان نازل من الدروج، فكيتلقاه عمر وهو كيهضر في التليفون على حساب الخدمه. عمر كيشوف فيه وقال له علاش ديما عابس بحال هكا. فبقى كنان كيشوف فيه. اما الصديقه نتاع مريم في المطبخ فهي جات تهضر مع كنان، بينما عمر طلب من كنان قال له اختي مريم ما كايناش. فهو سول الصديقه ديالها فقالت له مشات تقضى. وقال له عمر انا ما كاينش اللي يحكي لي القصه. قال له اجي نحكيها لك. وجلسوا وسيزبان مريم في هذه الاثناء مشات لعند تحسين، لقات عمتها سولاتها قالت لها بني واش بابا ضرب شي حد؟ فعمتها جاوبتها الحقيقه ما كتباتش، قالت لها انه تحسين كلفوه باش يضرب شي حد. وانا دخلت عند تحسين وواجهته وقالت له انت هو اللي درتي لي هذا المشكل، كذبتي عليا وقلتي لي بابا ضرب شي حد، انت اللي باغي نصب ليا فخ. فقال لها انا بالعكس كنساعدكم، انا غير كنساعد باباك. بقى مولح على انه غير كيساعد. بينما مريم تقول له انا متاكده والسيد اللي قال لي فهو تيقول لي الحقيقه. هو في هذه اللحظه قال لها انا عارفه هذا السيد هذا اللي كتهضري عليه فهو السيد اللي كتخدمي معاه، فانتي كدافعي عليه وصافي، هو اللي كيشوش لك على راسك. فقالت لي هذاك السيد ماشي بحالك، ما ينبالكش الناس كاملين بحالك. وهو في هذه اللحظه تعصب وقال لي هذاك السيد اللي انت كتهضري عليه فانا غنحيد له كامل الاملاك اللي كيملك وغادي ننتقم فيه. في هذه اللحظه كيبان واقف مع واحد السيد اللي باغي يسلفهم فلوس، قال له ما تسلفهمش. ومن بعدها كيبان جميل مع مشاكل صغيرة تؤدي إلى مشاكل كبيرة.
ومشاو. هي بقات كتشوف فيها عائشة. فهاد اللحظة كتبان ميليسا وأختها كيهضروا على قدرات وكيفاش أنهم باغيين يتفكوا منه. فقالت لي هادي ما غادي يبقى يطلب منا الفلوس، هذا ما غاديش نتفكوا منه. قالت لي خصنا ندوروا له فشي حيلة اللي نتناو منه على طول. وفهاد اللحظة كتدخل ماين كنان، دخل عندهم وقالت لهم مالكم، ياك كاين شي مشكل؟ قالوا لها لا. قالت لهم حيت شفتكم نتوما بحالي مخبيين شي حاجه. قالوا لها لا. وشافت الورقه نتاع حالي. قالت لهم ياك ما هادشي عنده علاقه بالخدمه. فهما بقاو كيشوفوا بعضهم وقالوا لها لا، هادشي راه ماشي خاص بالخدمه. هنا كتبان عائشه كيبان تحسين كيهضر في التليفون اللي هو كيهضر مع الناس اللي غيسلفوهم الفلوس الكينان. فقال لهم ما تعطيوش السلف. وعائشه موراها كتصنت سمعاتو. وفي نفس الوقت هزت التليفون واتصلت مريم. كتبان مريم نازله من السياره ديالهم في الخدمه، وقالت للشيفور اللي معها، قالت له اسمح لي راه مقدرتش نتقدى، تقدر تقدى نتايا؟ قال لها انا نتقدى ماشي مشكل. وهنا كيوصلها الاتصال نتاع عائشه. قالت لها انا كاين واحد المشكل، نقولك شي هضره مهمه، هو انه تحسين كيحرش على كنان بانه ما يعطيوش الكريدي. الناس اللي طالبهم كريدي ما يعطيه، السلف او القرض ما يعطيوش ليهم. فقالت لها قالت لها صافي انا غادي نحاول نقولها ليه. هنا كتبان وين كنان مع ميليسا وقتها. فقالت لهم انا ما نقدرش نشوف لان ما عنديش النظر، وهما عاد ارتاحوا عرفوها ما غاديش تقدر تقرا الوراق. قالوا لها هادشي غير، قالت لها ميليسا هادشي ديالي انا، درتي تشيكاب على صحتي. وانا كيدخل راجل لاختها وقال لهم انا قد تخلعتهم. وقالت له ياك لاباس؟ قالت لهم انا عيان شويه ضربني البرد. فهاد اللحظه كيبان كينان طالع في الدروج وهو كيشوف مريم داخله. رجع عندها وقال لها قلتي مشيتي تقداي ما كيبانش، ما تبانيش هزه شي صاك معاك. وهنا كتنزل ميليسا والام ديال كينان، وميليسا كتقول لها طلعي بدلي ليا الفراش. كينان ما عجبوش الحال ومشى. هما دخلوا للصالون باش يجمعوا يلبسوا مع بعضهم. وهنا كتبان مريم انه بقات كتشوف ومشات للمطبخ كتلقى الورد اللي رمات مازال كاين. وهنا كيبان تحسين مع الراجل اللي بغا يسلفهم الفلوس. قال له عيط قدامي دابا، يعني بالقوه جبروا باش يتصل بهم. وقال لهم انا ما نعطيكمش كريدي. كيبان كينان جاوب في التليفون قال له جميل عندي لك اخبار قبيحه، واللي هي انهم السيد اللي كان يسلفنا الفلوس مبقاش يسلفنا. قال له ماشي مشكل ما تخافش، غادي نحلو هذا المشكل ان شاء الله غادي يتحل. هنا كتبان عمة مريم مع الوليدات الاخرين وكيدوروا على البنيته اللي امها ما قبلاتهاش تمشي معاها. فهي هزات الرسم ديالها ومشات قالت لهم مشيو دوروا عليها. وهنا كتبان ماي كينان جالسه كتهضر مع ميليس مجمعين في الصالون. و جا حتى كينان وخوه كاملين جالسين في الصالون. وجات ميليس قالت لكينان بغيت نهضر معاك، مشات كتهضر معاه. وخوه جالس مجمع مع مرتو وماما. وهنا كيبانو الوليدات كيدوروا على صديقتهم. هنا كتبان ميليس مع اختها. قالت لها واش غادي تعطيه الفلوس؟ قالت لها لا، غادي نديرو له فخ. فعيطات له قالت له غنعطيك الفلوس بالحق خاصك توصي ليا باين مريم ما يهضرش. هنا تتبان مريم مع المراه اللي معاها في المطبخ. فقالت لها بنتي وجدي معايا الشوربه. فوجدتها معاها. فدخل كينان شافها وشاف الورد اللي جاها من عند حسين مرمي في القمامه، وهي
تفكر شنو قال ليها تحسين. هاد اللحظة كتبان ميليس وختها مشاو باش يتلاقاو قدرات وباش تعطيه فلوس، وجا قدرات ف فجا قدرات وطلع قالت ليها صافي انا غادي نتخبى وانتي غتعطيه الفلوس صافي غير ارتاحي ما تعصبيش ما تخافيش. طلع وبقات ميليس مخبعة وكتطلع عليهم شوية، تزايدو في الهضرة، قالها غتبقاي تعطيني فلوس ديما نسيف عليك ولا نمشي بيك. فجات ميليس تعصبات ومشات ليه، وفي هاد اللحظة كان كيهضر مع اختها وهي ميليس دفعو وطاح وقالت ليها دابا صافي هنا كتدفعو. هي كتعطيها الفلوس وتجي اختها كتدفعو كيطيح وتقول لها صافي تهنينا منه ما يبقاش يشوش عليك ويطلب منك الفلوس ديما. وكانت هذه النهاية الفيلم.